درس النهارده هيتكلم على محمد علي بن الدولة. احنا عارفين ان محمد بس انا خلصت. خرجت عن بدأت. مصر سنة 1800. هذا مصطفى الحملة الفرنسية خرجت عن مصر سنة 1801. محمد علي المحترم اتعين ولي على مصر سنة 1805. الفترة من 1801 ل 1805 احنا ما عندناش عبد الرحمن حد بيحكم مصر. يعني الفترة دي شهدت ما يعرف باسم الفراغ السياسي. فراغ ايه؟ فراغ سياسي، يعني لا يوجد حاكم، فكل من هب ودب طمعان ان هو يوصل للايه؟ للسلطة. ليه؟ الأول كانت بتحكمنا الحملة الفرنسية. خلاص يا مصطفى؟ دلوقتي ما عادش في حد بيحكم، فحصل صراع على السلطة بين لا اثبت مكانك، ما عادش حد. ليه؟ الإنجليز والعثمانيين والمماليك. كم سلطة كده بتتنازع؟ ثلاثة، اللي هم العثمانيين والمماليك والإنجليز. يعني نقدر نقول كده إن مصر كان فيها استقرار سياسي ولا فوضى واضطرابات؟ فوضى. ليه فوضى واضطرابات؟ حصل صراع ما بين كم سلطة؟ ثلاثة، بين الدولة الإنجليز، الدولة العثمانية والمماليك. عايزين إيه؟ كل واحد فيهم عايز يستأثر بالسلطة، عايز يوصل للحكم. فرصة. والله كان في حملة فرنسية تحكم وحملة خارجية. ليه ما بقاش انا حاكم؟ والعثمانيين ليه ما بقوش هم حكام؟ والمماليك ليه ما بقوش هم حكام؟ ولذلك الفترة دي حصل فيها فوضى لدرجة ان اتعين فيها ولاة كتير جدا. كون ان ولاة كتير يجي اولاد في فترة قصيرة ده اكبر دليل على الفوضى. في والي اتقتل بعد يوم من وصول الحكم، مسكين قعد يوم واحد. في والي تاني اتقتل قبل ما يوصل، يعني هو في الطريق قتلوه قبل ما يوصل الموعد. في والي هرب، في والي اتسجن. كل ده دليل على الفوضى والاضطرابات. فلو سألك هنا وقال لك صح وغلط، عاشت مصر حالة من الاستقرار بعد خروج الحملة الفرنسية؟ ده عاشت مصر فترة من الفوضى والاضطرابات، وتصارع على الحكم في مصر كل من الإنجليز والعثمانيين والمماليك، لحد ما في النهاية قدر العثمانيين إن هم يسيطروا وعينوا والي على مصر. لكن مرت الأحداث سريعا ووصلنا لعام 1804. سنة كام؟ 1804. بدأ الوالي يفرض ضرائب على الشعب المصري. الشعب المصري شعب مسكين فقير، مفيش فلوس، والوالي بيظلم يفرض ايه يا محمود؟ ضرائب. هنا الشعب قام بثورة اسمها ثورة عام، اسمها ثورة القاهرة الأولى ولا ثورة القاهرة الثانية. الثورة مرتبطة بالسنة، فهنقول ثورة سنة 1804 قام بها الشعب الايه؟ المصري. طيب كده تفسر قيام الشعب بثورة عام 1804 سبب فرض الضرائب والإتاوات على الأهالي. الضرائب أنا عارفها. طب إيه الإتاوات؟ الإتاوات دي بقى اللي هي أموال غير مقررة، يعني الدولة ما فرضتهاش بس بتتاخد كده بالقوة غصب عنك. المفروض هتدفع ضريبة 5 جنيه، لا بعد إذنك أنت هتدينا 20 جنيه. الخمسة دي ضريبة وال15 إتاوة. طب أنا أصلا مش قادر أدفع ضريبة، بالك بقى لما أدفع ضريبة وكمان إيه؟ إتاوة. يبقى هنا الثورة سببها قيام الوالي بفرض ضرائب وإتاوات. طيب محمد علي موجود في مصر، هل هو مصري؟ لا، محمد علي أصلا جاي مع الجيش العثماني اللي دخل مصر بطرد الفرنسيين. ولما طرد الحملة الفرنسية من مصر ما مشيش، قعد قائد فرقة، ضابط كبير. طب سؤال بقى، ايه رأيك في موقف محمد علي لما قامت الثورة؟ يا ترى محمد علي يا يوسف هيقف مع الوالي ضد الشعب ولا هيقف مع الشعب ضد الوالي؟ هو ذكي جدا، هو عايز يوصل ليه؟ عايز يوصل لحكم مصر بس مش عايز يفرض نفسه، هو عايز الشعب اللي يختار. قال له الفرصة ده انا هخلي المصريين اشرف الحدود، يبقى هقف معاهم. اقف ايه؟ يبقى محمد علي خشى ان تصيب الثوره وخاف ان الثوره تاثر على الجنود. لان المصريين ماشيين في الشوارع بيضربوا في الجنود. ممكن من ضمن الجنود اللي بيضربوا جنود محمد علي. طب انا عايز احافظ عليهم، لان انا كمحمد علي من غير جنودي انا لا قيمه لي. هو محمد علي بياخد قوته منين؟ من الفرقه او الجنود اللي معاه، صح؟ يعني زي اللواء اللي في الجيش كده، اللواء اللي في الجيش واخد سلطته وقوته من الجنود اللي معاه. طب لو معهوش جنود اصبح فرد عادي زي اي حد. فمحمد علي قوته من الفرقه اللي معاه، فخايف على جنوده، فاعلن انضمامه للعلماء والمشايخ. من اول يوم في الثوره قال يا جماعه انا مع العلماء والايه؟ المشايخ.
2 اختلط بالاهالي الساقطين. مشي مع الناس الغضبانين في الشوارع اللي بتهتف، يبصوا معاهم كده يلاقوا محمد ايه؟ قاعد. كونك تمشي في ثوره وتلاقي جنب منك لواء في الجيش كبير وقائد فرقه، ده دليل على التواضع. فالناس بدات تحب في محمد ايه؟ علي. يبقى محمد علي سند الشعب ولا الوالي؟ الشعب. اعلن انضمام العلماء والمشايخ، اختلط بالاهالي الساخطين، تعهد ان يبذل قصارى جهده لرفع الضريبه عن الناس. قال كده يا جماعه انا بوعدكم هبذل اقصى ما في طاقتي ان انا اخفف عنكم الايه؟ الضرائب. طبعا محمد علي لما بيعمل كده مكانته بتزيد عند الناس ولا بتقل؟ بتزيد. يكتسب حب الناس ولا كراهيتهم؟ ففي اثنين فلاحين ماشيين، في واحد منهم بيقول له انت فاكر محمد علي الضيف ده بيعمل كل ده عشان يبقى حاكم على ايه؟ على مصر، عايز يضحك علينا. طب محمد علي سمع. تاني يوم خد جنوده وهجموا على القلعه، والوالي هرب من مصر سنه كام؟ 1804. ما بقاش في حاكم. محمد علي طرد الوالي، فرصه بقى عشان محمد علي يعمل نفسه ايه؟ حاكم. لا، محمد علي اذكى من كده. هو عارف ان هو لو اعلن نفسه حاكم الناس هتقول شفت؟ كان بيعمل كده عشان ايه؟ قلنا ده الراجل ده شرير، ده كان بيتمسك لحد ما اتمسك. فمحمد علي ما عملش كده، ما غلطش الغلطه دي. ده قال لهم يا جماعه انا بقترح عليكم تعينوا خورشيد باشا والي على مصر. تعينوا مين؟ خورشيد باشا ده كان المحافظ بتاع اسكندريه ورجل عثماني، هاتوه يبقى حاكم على مصر. مين اللي اخترع كده؟ يا اخي هو مجرد ما قال كده المصريين بصوا لبعض. في كده في الدنيا؟ يبقى الراجل ده كان بيساعدنا عشان عادل ولا عشان طمعان؟ عادل. ده هو كده نفع عن نفسه الطمع في الحكم. مجرد ما قال هاتوا خورشيد يبقى الراجل ده مش طمعان. لو كان طمعان كان يعمل ايه يا اشرف؟ لا انا بقى انا ساعدتكم انا الحاكم. لكن محمد علي ذكي جدا. قال هاتوا خورشيد ولا عمل. مجرد ما قال كده كسب عطف وثقه الشعب المصري. صح ولا غلط؟ ونظروا اليه كرجل عادل يكره الظلم، بيعمل كده عشان حقاني، بيعمل كده عشان بيكره الايه؟ الظلم، ده مش طمعان في السلطه. طب ايه دليلك انه مش طمعان؟ فرح تعيين خورشيد باشا والي على مصر. ماشي، خورشيد جه اصبح والي على مصر. نفس الغلطه اللي غلطها اللي قبله غلطها خورشيد ايه؟ باشا. فرض الضرائب. مفيش حد بيتعلم. فرض الضرائب على الشعب الايه؟ المصري. الشعب هيسكت؟ لا. العلماء اللي هم بيمثلوا الزعامه الشعبيه ونقباء الطوائف عملوا اجتماع في مكان اسمه دار المحكمه. اسمه ايه يا رجاله؟ اسمه ايه؟ الكلام ده في 13 مايو عام 1805. الاجتماع ده يا شباب اخطر اجتماع حصل في مصر. العلماء قعدوا في دار المحكمه ومعاهم قضاة طوائف وقرروا عزل يا مفيش غير هو الراجل الطيب ابن الحلال ده اللي بيقف معانا عشان بيحبنا. الراجل حاسب خالص، بس يا رب يقبل. هنشيل مين؟ خورشيد معين مكانه مين؟ يروحوا مخططين على بيت محمد علي. فتح دخلوا عليه قالوا له لقد عزلناك وعيناك بدل احنا عزلنا مين؟ وعيناك يا محمد يا علي. طبعا محمد علي مش عايز اقول لك بقى هيموت من الفرح. هو عايز ايه؟ يوصل الحكم، وهم جم لحد عنده وقالوا له احنا هنخليك حاكم على مصر. لكن رغم كده محمد علي رفض عشان ما يبانش قدامهم ان هو كان مستغني اللحظه دي. بيعزز نفسه، بيتقل عليهم، وكل ما يرفض محمد علي يتمسكوا بيه اكتر. عمر مكر لحد محمد علي قال له يا اخي والله انت احرجتني يا عمر يا مكر، خلاص انا عشان خاطرك انت بس هتنازل وابقى والي على مصر. لولا انت ما كنتش وهو من جواه هيموت ويبقى والي على مصر. قال له بس بشرط الزعامه الشعبيه هنا والعلماء اشترطوا عليه. اول شرط انك تحكم بالعدل. انك تحكم بالايه؟ طب وتاني شرط ما تاخدش قرار غير لما ترجع ليه. لا تبرم امرا الا مشورتنا. عايز تاخد قرار، عايز تعمل حاجه ارجع لينا احنا الاول. يبقى الزعامه الشعبيه اشترطت عليه كم شرط؟ واحد ان يحكم بالايه؟ اثنين لا يبرم امرا الا مشورتنا. طبعا محمد علي وافق، قال لهم يعني انا اكتر حاجه بحبها في حياتي هي العدل. انت شفت مني غير العدل؟
وافق محمد علي، قال لهم انا مش هاخد اي قرار غير لما ارجع له. اتفقوا على كده. السؤال بقى، هل كده يا شباب محمد علي بقى ولي؟ لا. لازم يجي امر من السلطان الايه؟ العثماني. مش السلطان هو المسؤول عن الدوله. وفعلا جه فرمان في 9 يوليو شهر 7 بعد الموضوع ده بشهرين، 9 يوليو سنه 1805 الفرمان بينص على عزل وتعيين محمد علي. الله اكبر. كده السلطان وافق على اراده الشعب، وصدر امر من السلطان بعزل تعيين محمد علي، وبكده محمد علي اصبح والي رسمي بفرمان من السلطان العثماني. طب كلمه فرمان نفسها معناها ايه؟ امر يصدره السلطان العثماني واجب التنفيذ. يعني ايه واجب التنفيذ؟ لما سياده السلطان يصدر امر يبقى لازم يتنفذ. يبقى الفرمان تاني امر يصدره سلطان الدوله العثمانيه. هل السلطان يطلع امر او فرمان احنا لنا الحريه ننفذ او لا؟ امر من السلطان يبقى لازم ايه؟ يتنفذ. عيد تاني، امر يصدره السلطان العثماني واجب التنفيذ. صدر فرمان 1805 بعزل تعيين محمد علي. طب ايه قيمه الحدث ده؟ ايه الفايده بتاع الحدث ده؟ واحد، اول مره يعزل والي ويعين والي باراده الشعب. عمرك شفت الشعب كان بيختار حاجه؟ لا. المماليك جم حكمونا غصب عننا، العثمانيين حكمونا غصب عننا، الحمله الفرنسيه غصب عننا. اول مره الشعب يقرر ان هو يشيل حاكم ويحط حاكم كان في المره دي 13 عام. يبقى رقم واحد، لاول مره في تاريخ مصر يعزل الوالي ويعين فقط اراده الشعب. طب تاني حاجه، ان يا مصطفى تم وضع قواعد الحكم الدستوري. الشعب اشترط على الوالي. ايه الشروط بقى؟ ان هو يحكم بالايه؟ وما ياخدش امر غير لما يرجع له. ده بنسميها احنا قواعد الحكم الدستوري. قواعد الحكم الايه؟ الدستوري. كده محمد علي يا جماعه اصبح ولي. اصبح ايه؟ طبعا الزعامه الشعبيه راحت للخورشيد قالت له احنا عزلناك وعيننا مكانك محمد ايه؟ خورشيد لانه تركي عنده كبير حاطين له كبير. لقد عينت من قبل السلطان ولا اعزل بامام الفلاحين. اللي عيني هو مين؟ شويه فلاحين زيكم هم اللي يعزلون. فدارت معارك بين الزعامه الشعبيه وجنود خورشيد باشا. السؤال بقى حضرتك، هو محمد علي وقف مع مين؟ يا ترى وقف مع الشعب ولا مع خورشيد؟ الشعب. لا، ما وقفش مع الشعب. وقف مع مين؟ ولا وقف مع خورشيد؟ قعد في بيته كده ذكاء منه. هو حسبها صح. قال لو الشعب كسب كده كده الشعب يحارب عشان ابقى انا ايه؟ وين؟ طب لو خورشيد اللي كسب هيعمل فيا ايه؟ انت كنت بتحاربني؟ انت عايز تاخد مكاني؟ عايز تهجم بالاعدام. طب الحل ايه يا عبد الله؟ خليني ذاكر بقى واقعد في بيتي وانتظر. لو خورشيد كسب بقول له يا عم انا مالي يا عم، شفتني معاهم. انا كنت قاعد في بيتي ما اعرفش حاجه عن الجهاز. طب لو الشعب كسب ما انا اللي هبقى الايه؟ شفت الذكاء وده لحد فين؟ المهم الحمد لله الشعب كسب وجه فرمان بيقول ان محمد علي هيبقى ولي على مصر. لكن الراجل الحقيقه عزاد قابلته مشاكل كتير. حظه حلو وذكي وربنا وفقه اتغلب على كل المشاكل. اول مشكله كانت محاوله نقله من مصر سنه 1806. لسه متعين من 1805 طلع له امر وفرمان من السلطان بنقله عام 1806. مين سبب محاوله نقله من انجلترا؟ انجلترا مش عايزه محمد علي. لانها تدرك ان محمد علي ذكي جدا وان محمد علي مش الراجل اللي هيسمع كلامها. عايزه تشيله وتجيب واحد من المماليك خاتم اصبحها اسمه محمد بك الألفي. اسمه ايه؟ فراح انجلترا للسلطان قال له لو سمحت طلع فرمان بنقل محمد علي من مصر وعين لي مكانه محمد بك الألفي من المماليك. محمد بك الألفي. ويا سيدي لو مش عايز تعين محمد بك الألفي بلاش، هات لي أي ولي تاني. المهم إنك تشيل محمد إيه؟ علي. لكن لحظة، لكن السلطان طبعا نظرا لقوته وشجاعته استجاب لانجلترا طلع الفرمان ولا ما طلعش؟ استجاب. طلع. وده يدل على ضعف السلطان الايه؟ لان السلطان لو عنده قوه وشجاعه كان يقول لها ليس لك الامر هكذا.
هذا شأن ايه؟ داخلي. انا اجيب محمد علي اجيب غيره بالحريه، انا بحكم في دولتي ما تجيش تتدخل. لكن السلطان عشان ضعيف سمع كلام مين؟ وطلع فرمان عن 1806 بنقل محمد علي من مصر الى ولايه في اليونان اسمها سالم. وجاي قائد الاسطول العثماني مع الوالي الجديد، وعلى فكره الوالي الجديد ما كانش محمد كده، السلطان ما رضيش. جاب والي تاني اسمه موسى باشا بس اسمه مش علي. وجاي مع الاسطول، المفروض ايه اللي يحصل بقى؟ ان الوالي الجديد هينزل يحكم، وان محمد علي هيركب والاسطول يوديه يحكم في ولايه اسمها سالم الفيوم. طبعا محمد علي لو نفذ الفرمان ده يبقى تخلى عن حلمه في حكم مصر وتخلى عن المشروع. ولو رفض قائد الاسطول معاه امر ان محمد علي لو رفض يضربه بالنار. يعني في كلا الحالتين محمد علي خسران. لو وافق يتنازل عن حلم المشروع. لو ما وافقش طيب يعمل ايه محمد علي؟ هي راجل ذكي جدا. راح للزعامه الشعبيه. راح لعمر مكرم والعلماء اللي هو يا جماعه السنه اللي فاتت قلتوا لي على البيت وقلتوا لي احنا اخترناكوا ايه؟ وانا يا عمر يا مكرم عشان خاطرك عملت ايه؟ وافقت. دلوقتي السلطان مطلع لي فرمان عايز ينقلني. ايه رايك؟ عمر قال له خلاص اقعد انت كده احنا هنتدخل. عمر مكرم خد الناس واتجهوا وقابلوا قائد الاسطول وقالوا له احنا متمسكين بمحمد ايه؟ مش عايزينه يمشي. ويا عم هنلم لك فلوس مننا كده تديها للسلطان العثماني هديه. عمر مكرم راح للفلاحين لم منهم 4000 كيس من المنطقه. انا مش بقول لك مش بقول لك 4000 جنيه. انا بقول لك 4000 كيس مليان فلوس، يعني 4000 شنطه مليانه فلوس. والمصريين دفعوا، المصري يدفع بايه؟ زياده، انما تاخد مني ضرائب غصب عني انا اسف. عشان عايزين محمد علي دفعوا. قائد الاسطول بعت رساله للسلطان قال له الامر كذا وكذا، السلطان قال له ايه؟ هات الفلوس اللي معاك وسيبوها محمد ايه؟ علي. يبقى المحاوله الاولى محمد علي تخلص منها ولا ما تخلص؟ مين اللي ساند محمد علي يا جماعه؟ الشعب. هي اللي وقفت معاه وهي اللي تصدت لقائد الاسطول وهي اللي تمسكت بمحمد ايه؟ علي. تاني مشكله يا عبد الله هي حمله فريزر عن 1807. الحمله دي ارسلتها انجلترا بقياده ضابط انجليزي اسمه فريزر، ولذلك سموها حمله ايه؟ صار سببها ايه؟ بما تفسر مجيء حمله فريزر على مصر. والله الحمله دي هتعمل 3 حاجات في وقت واحد. اول حاجه تحتل مصر. بعد اذنك تحتل ايه؟ 2 تخلع محمد علي. 3 تعين محمد بك الخلافه. انجلترا قالت ايه اللي ما بيجيش بالزور؟ انا كنت هشيلك بالزور. طلعت فرمان وما كناش هنلفلك، احنا كنا هنعينك والي في ولايه ثانيه. ماشي انا غلطان. انا بقى هبعت لك حمله عسكريه تحتل مصر وتشيل محمد علي ويتعين محمد بك طبعا ده برضه من ضمن اسبابه ان العلاقه توترت بين انجلترا والسلطان. انجلترا زعلت من السلطان. مين يقول لي ليه انجلترا توترت العلاقه بينهم وبين السلطان؟ طبعا لان السلطان تنازل عن نقل محمد ايه؟ علي ما نفذش اللي هي عايزاه. جت الحمله دخلت مدينه اسكندريه. دخلت مدينه اسمها ايه؟ بسهوله. محمد علي وقتها عبد الله كان مشغول في الصعيد بيحارب المغول. كان محمد ابيض امال مين اللي هيحارب محمد الفرنسي؟ لما فريزر خد اسكندريه ونزل عشان ياخد القاهره، اهالي رشيد والحماد مدينتين في السكه في البحيره كده، مدينه اسمها رشيد والايه؟ حماد. اتصلوا على عمر مكرم. قالوا له يا عمر يا مكرم الانجليز جايين نعمل ايه؟ قال لهم قوموا وانا جاي لكم. وعمر مكرم جاب الاهالي واتجمعوا بقى. اللي معاه سلاح يطلع، اللي معاه شومه تطلع، اللي بغطى الحله يضرب، الستات بالسلاح الجبار بتاعهم طبعا عارفين. كل الشعب اتحول لمقاومه. تخيل انت المصريين كلهم بيضربوا في الضباط والعساكر الانجليزي اللي جم في مدينه اسمها رشيد وحماد. انا عايز اقول لك يا عماد ان في رشيد والحماد الانجليز كانوا علقه ما كانوهاش حمار في مطر. ايه البهدله؟ رغم ان انجلترا دي اقوى دوله في العالم في الوقت ده، لكن ما تقدرش تقف قدام
شعب الحال. انت متخيل؟ فريزر خد المجموعه اللي فضلت معاه وطلع جري واستخبى في اسكندريه تاني. ما قدرش يخش الرشيد ولا الحماس، انسحب ورجع على اسكندريه. في الوقت ده اول مره كان مسافر الصعيد وصالح محمد علي عن الممالك. عمل صلح ما بينهم عشان محمد علي يروح يحارب فريزر. اما محمد علي بعد الصلح خد جيشه وراح عصر اسكندريه. اكتر واحد فرح ان محمد علي وصل مين هو؟ فريزر نفسه. قال له انت كنت فين؟ ده انا نفسي ليك من زمان، ده انا واخد هنا مش عارف ايه على ودماغي دي مفتوحه. المصريين بهدلوني فين وفين؟ رشيد محمد. لو سمحت انا عايز امشي واسيب مصر بس بشرط اديني الجرحى والاسرى كلهم. انا اتاخد مني الجنود في رشيد محمد واتجرح ناس واتأثر ناس انا عايزهم. محمد علي قال له بالسلامه، خد الاسرى والجنود بتوعك وامشي. وغادر فريزر عن مصر وفشلت الحمله ولا نجحت بسبب مقاومه مين؟ رشيد. هل محمد علي حارب محمد فريزر؟ مين اللي حارب؟ ورغم كده محمد علي دخل اسكندريه على الحصان ومنتصر. عارف بقى لما واحد كده ياخد اللقطه الاخيره، يعني حد تعب وحد حارب وجافت وفي الاخر اول ما دخل خد الصوره الحلوه في الاخر وان هو اللي انتصر. ولذلك يقول لك ايه؟ ان محمد علي استفاد من نصر لم يحرزه، صح ولا غلط؟ صح. لم يحرزه يعني لم يحققه، مش هو اللي حارب. الحارس عمل ايه؟ واهل مدينه لكن في النهايه مين اللي خد اللقطه الاخيره؟ محمد علي. طيب كده يا باشا انا عايزك تعد معايا الزعامه الشعبيه وقفت مع محمد علي كم مره؟ اولا مين اللي اختار ولي على مصر؟ ماشي. مين اللي حارب خورشيد لما ما كانش عايز يمشي؟ مين اللي اتصدى لحمله نقله؟ مين اللي حارب فريزر في نشيد؟ يبقى لازم يا عماد محمد علي يرد الجميل لعمر مكرم الزعامه الايه؟ الشعبيه. تفتكر هيكافئه ولا هعينه في منصب ولا هيديله فلوس؟ حقيقة هو عامل أحسن من اللي بيقوله، اتخلص منه. اتخلص إيه؟ هو ده الجميل بتاع محمد. هو ده رد الجميل. يعني بعد الرئيس وقف معاك وساعدك تخلص منه. عارف كده؟ محمد علي اتخلص من الزعامة الشعبية وعمر مكرم إن محمد علي كان عايز ينفرد ويستقل مصر دون وصاية شعبية. يعني مش هم قالوا له ما تاخدش قرار غير لما ترجع لهم. انتوا مين؟ انا عايز انا اللي احكم بايه؟ ازاي؟ اعمل اللي انا عايزه. يبقى محمد علي عايز يعمل ايه؟ ينفرد بحكم مصر دون وصاية شعبية، ولذلك قرر يتخلص من عمر الجنيه. والغريب في الموضوع ان الزعامة الشعبية نفسها هي اللي ساعدت على كده. لان مش كل الزعامة الشعبية ملايكة، فيهم ناس بتكره عمر مكرم بيجيله منه، قعدوا يسلطوا محمد ايه؟ علي. محمد علي استغل الفرصة وراح مطلع امر بعزل عمر مكرم من نقابه الاشراف ولفائق دمياط سنه 1809. يا اخي بدل ما يجازيه ويكافئه لفائق دمياط سنه 1809. طبعا الناس اللي بتفكر هتقول لك دمياط دي مش جوه مصر. ازاي ينفيه بلد جوه مصر؟ اولا هو ما كانش يقدر ينفيه خارج مصر، يخاف من رد فعل المصريين. لان عمر مكرم انسان محبوب. فممكن لو نفاه خارج مصر او قتله الناس تعمل عليه ايه؟ ثوره. فنفاه في مدينه جوه مصر وشال من نقاط الشرب. بس هو لما طلع هو متعمد انه عارف ان عمر مكرم صدره تعبان عنده الربط ودمياط دي على البحر جواها رطب شهرين 3 5 6 وصحته ايه؟ تتدمر ويموت. بس هيموت وفاه طبيعيه. بس انا قادر او انا قاصد ان انا اموت، صح ولا لا؟ يبقى هو بعت دمياط مخصوص عشان صحته تتدمر ويموت، بس قدام الناس. انا مالي وانا قتلته. هو اللي مات موت ربنا. يبقى انا فاكر يا شباب 1800 وكام؟ كده محمد علي خلص من المحاولة بتاعته وخلص من حملة خلص من الزعامة فضل له خطر واحد بس الممالك. حقيقة محمد علي ما كانش بيقبل الممالك وكان يرى ان مصدر القلق مصدر القلق واحد. يعني يا زياد لو كنت سألت محمد علي مين اللي بوظ مصر؟
مين اللي عمل قلق وفوضى في مصر؟ المماليك. ولذلك يا شباب اتخذ عده اساليب في التخلص من المماليك. عمل معاهم حوارات كتير زي واحد مطاردتهم في كل مكان. اول ما يعرف ان في حد من المماليك والله بلغ بس ان في حد من المماليك الحته الفلانيه يجري يجيبه بسرعه. وطردتهم في كل. اثنين، حرمانهم من تولي المناصب الرفيعه زي منصب شيخ البلد. فاكر عن الملك الكبير؟ كان واخد منصب شيخ الايه؟ خلاص ايام محمد علي ما حدش من المماليك بيوصل لمصر. حرم. يبقى واحد مطردتهم في كل. اثنين، حرمانهم من تولي المناصب الرفيعه مثل منصب شيخ. ثلاثه، ودي كانت اخطر حاجه. مصلحه الايه؟ ازاي مستر هو مستر بيجوزها؟ عزمهم في القلعه. اكل والشرب والموسيقى وكله تمام. وهم خارجين امر بغلق الابواب وقتلهم جميعا الا من استطاع الفرار. اللي نط الحصان من فوق القلعه وكانت مغامره. ده اللي هرب. انما الباقي كلهم اتقتلوا في مذبحه اسمها مذبحه القلعه. طيب ما رايك في مذبحه القلعه؟ لا تعجبني. تدل على الغدر ولا ايه؟ ده واحد وثق فيا وجه عندي في بيتي اقوم اقتله. ولذلك محمد علي بيقول انه ارتقى بالدماء. طب هو يعمل ليه كده؟ عشان يتخلص من نفسه بقى ويبدا في بناء مصر الحديثه. الحقيقه يا جماعه بعد ما محمد علي تخلص من المماليك بدا يحط الخطه بتاعته ويبني مصر الحديثه. يعني رغم الاخطاء اللي عملها دي لكن هو اللي بنى مصر الايه؟ حديثه. وقدر يحط مصر في مصاف الدول المتقدمه، يعني خلي مصر في نفس الدرجه وفي نفس المستوى بتاع انجلترا وايه؟ فرنسا. يبقى محمد علي اخر خطر يتخلص منه هو؟ يبقى محمد علي قدر يتغلب من المشاكل، صح ولا غلط؟